صلاة سلام تخوني تقرأ يقني تقرأ يقني تقرأ يقني تقرأ يقني سلام كمية تصنحوا فتواتن كوراتنا تخططت ميديا عباي تقرأي نلومي 3 ميازيا 2017 عام مهرت زادالونا يوم حاصرتن وانا ونحابريتات حزنا مسكينا لنا نمكتالكم نعدم قدمي معالتات فتنة قنصلات غيرلو زنبرة اكتيفيست برهانة قبر قرقيس ويد ماسب سانسب ابتحتي قيدو عيلو كم زنبرة يفلت اكتيفيست برهانة قبر قرقيس قدمي صومناتنا وإيرترا كتم أثمارات قعيزم مس أول سعيد تراخيو كم استملسة عزر بخوين كم زنبرة يذكر يوم بغاندي تا اكتيفيست امونغو شعبيان هو حاتن تجمر ركبك اندي قسقاس خوينو بدفرة انتظار بيسمعيو ابز صومنون امنبر غزو اندهالو منتهم زتفرتو أكالات نتاوي تدربيو كم زنبرة ذكر كوينو بوليسون مرمرة كم زجمرة جالس ينير تمالي مشت كاب كتما مقالة استسمع حواريتها كم زمالاقته دما بوليس كتما مقالة نتقول كأسباب عابتتي قيدي أو عيلو كسابلو معلة دما آب كتما مقالة كفلا كتما عايدر بوليس تابعت أسير كم زنحن لو مساعات عصرت أكاوي كم سلقق كوموشن بوليس تقراي جالس اللهم كوموشن بوليس تقراي لهم على تأبزرق حواريتو برهانة قبر قرقيس سب سأنا سب بالزبل نتفتات محاورة ميديات زفلت والكسب تمالي روع ميازيا 2019 عام تمرة الحر قاتري زتطرطر له جبن مزراي بحقه وتثبيت فردي كوموشن بوليس تقراي أبو تركم زاو حلو يذكر يخند أمبرن خالوت أكالات تمحلالي فوق وهابيو زبل مسارة ألبو زروات سب محاورة ميديان كالوت مع خناتينا كقبال وزيني حميم كاوز تبقيسو كالوت أكالات أبعلي كوموشن بوليس تقراي تكلاو مياون ناس نسو حاليو كيد مزراي كي تقبر العلو عقم زخوانة سقطاتم بمبصحهم سيبون كالي زيتدلي وتسات كاسعب سلازخلو كيد مصراي اقواريصو فتيحو سديدو على كبل كوموشن بوليس تقراي لهم على ابزرغو حابريتو غاليصلهم تي كوميشن كم زغلصو بمخنيات زبصحو عنتات سيعو كم زفتحو غاليصلهم از غداي دما ازرارابو خوينو وعيللهم مورات حق نطفتي محاورا ميديا زخونو تغار دما ابز غداي عملكتهم ابزاوريتهم اب تقراي لعلت حق كم زيلا اب تتقوتر غلسبات كم زخونو يجهلز اكتيفيست برهانة قبر قرقيس ويد ماسب سأنا سب نكفتح سعنتو إيرترا زلعالة كم زنبرة بخاطة تزاز إيرترا كم سفتح زقولسو تموسنات نتفت محاورة ميديا بحالي وقند ماسب سأنا سب نكفتح إيد من جورينون جنرال مقوين جنرال فسامان جوسن زلعالة كم زنبرة يقلسو علم حزب تقراي هلون ان بهراو روحو ان مرققاص سلاماوي بوليتيكاو قاسي ان كايده مخاني فلات قلف حتو طلبون وعلي بوريتاريان ان كيتشرارفه كتغبر كابنا كوينات سغا تناغيفو روحو مسلو كحلولو يكبل مغلص غزياو محدار تقراي يحبر غزياوي ممحدار تقراي ون مسرتاو حتوتاتن طلبات حزب تقراي نمملاسن سلامو دحننت بزت امامن وحسن مغوار سممع بوريتاريا زفطرلو عدل بزيانا سدرجام صنقيقو بمتقام بهراو روحاتا تقراي مرققاص آمن كسقاسي ركبم بازي مسارتون مس فيدرال منجست طرح زي كونه سمز زخونه حيلي افرلاتنا بسلاماون حقاو منجدين مفتاح زكال كل صار مغبار غوب يخون امبر كابزي العليلو سغلص متكلن امنتن وصاي غزيام محدار تግራይ زي فلطو زتحانغطو علامه استراتيجي سلت زي فلط زخونه عينت دغاو ركبات مغبار اي تخكلن طرح زي كونه سمنجستي البو كوينا فالنو تكنجست تግራይ حدم اخل كيهلواز غبر حادغኛ تغبار يوم غزيام محدار تግራይ كمز عينت تغبار ابتت زخونه يخون كونات تقبال زيولم خانو كفلت يغبا كبل غزيام محدار تግራይ ابزاو صو مغلصيو حابيرلو بريزيدنت جنرال تادس ورده لهم على تناو زوادو بمخادزتا اكايدو زوادو تግራይ كم زوات بريزيدنت ذات ايشو حد شكاوينيم تقبالنته كم زيول مغلاص ذكر ايوم بريزيدنت جنرال تادس ورده لهم على تاب كتماماچو ترخيبم مثل علوت امرار حات زوا كم زتين مفلاط تخايللم
زوادو تግራይ ራያ ኣብ ታሪኹ خبرታት ትግራዋይ ንምሕላ በብዘመኑ መስጸላት እናገጠመን እናሰዓረን ህልውና ትግራይ ኹር መስዋዕትነት እናኸፈለ ዝመጸ ህዝብ ምዃኑ ዝፍለጥ እዩ ኣብ ቀረባ ዝተኻይደ ናይ ጽንተት ኩናት እውን በቶም ወረርቲ ሓይልታት ብዙሕ መከራ ዝበጽሖ ህዝብ ራያ ከይተሰኮነ ተቃሊሱ ኣቃሊሱ ደጀን ሰራዊት ትግራይ ኮይኑ ቅያም ስርሑ ቀጽሉ እዩ እንተኾነ ግና ህወሓት ኣብ ውሽጡ ብዛጋጠሞ ፖለቲካዊ ቁልውላው ሲዒቡ ዝመጸ ምክፍፋልን ዘዋዶ ትግራይ እውን ግዳይ እቲ ፖለቲካዊ ሕማቕ ኮይና እያም ኣባላትን ካድረታት ህወሓት ዘዋዶ ኣብቲ መበል 14 ግዜ ዝተኻየደ ውድባዊ ጉባኤውን ተቃዊሞምን ከይተሳተፉ እዮም ተሪፎም እቲ ጉባኤ ዝሕለፈ ውሳነታት እውን ህዝቢ መምሕዳር እቲ ዘዋ ከይተቐበለ ክሳብ ሕዚ እውን ኣብ መርገጺ ዝርከብ ህዝቢ እዩ ሎሚ ዕለት ድማ ምስ ሓድሽ ፕሬዚደንት ታደሰ ወረደ ከም ዘተዩ ተገሊጾሎም ዝርዝር ሓበሬታ ምስ በጽሕና ድማ ናባኻትኩም ክነብሎ ኢና ፖለቲከኛ ልደቱ አያሌው ቀደማ ሚኒስተር አብይ አህመድ ናዓናዊ ኩናት ሸባሸብ ከምዘሎ ከሲሱ ፖለቲከኛ ልደቱ አያሌው ኩናት ያክል ሰላም ይምጻይሉ አብዘርጎ ጽሑፉም ቀደማ ሚኒስተር አብይ አህመድ ኩናት ንሞላ ሸባሸብ ከምዘሎ ገሊጽሎም ቀደማ ሚኒስተር አብይ አህመድ ለዓላውነት ኤርትራ ብሽም አፍደገ ባህሪ በመጥሐስም ንፋኖን ግንባር ሓርነት ኦሮሞን ምስዓርን ህወሓት እውን ካፖለቲካ ውድብ ንምውጋድም ሰላማውያን ሓይልታት በመዕፋን ስልጣኑ ንምንዋሕ ካሊ ኩናት ንምዋጅ ሸባሸብ ከምዘሎ እቲ ፖለቲከኛ ወሲኹ ገሊጽሎም አቶ ልደቱ ወሲኹ አብይ አህመድ ናብ ኩናት ንምእታዊ ሸባሸብ ከምዘሎ በመሕባር እቲ ኩናት ሃገርና የምጥፋ ሓደጋ ናይ መስዓብ ልዕል ተኸሎ ከምዘሎ ገሊጽሎም እዚ አካይዳ ሓደገኛ ምዃኑ ዛዘኻኸረ አቶ ልደቱ መንግስቲ ህዝቢ ኢትዮጵያን ኤርትራን ማሕበረሰብ ዓለም ቀደማ ሚኒስተር አብይ አህመድ ዝዳለወሉ ዘሎ ኩናት ንምውጋድ ኩለ መድያዊ ጻዕሪ ክገብር ጻውዒቱ አቕሪቦም ልደቱ አያሌው ኣብ ፖለቲካ ኢትዮጵያን ነዊሕ እዋን ጸንሐ ፖለቲከኛ ኮይኑ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ድማ ብጽኑዕ ነቐፌታትን ብምሃብ ዝፍለጥ እዩ እቲ ፖለቲከኛ ቅድሚ 2 ዓመት ንሕክምና ኣሜሪካ ዝተጓዓዘ እንትኸውን ሕክምንኡ ምስ ወድአ ናብ ኢትዮጵያ ክምለስ እኳ እንተደለየ መንግስቲ ግና ናብቲ ሃገር ተመሊሱ ከይኣቱ ከም ዝኸልኸሎ ዝፍለጥ እዩ هاديو صنح وطري إثيوبيان إيرتران كم بحدش توطري قصيلهم بفلاي بلعلوة مرحتي إثيوبيا أفدق بحر نمونان ليتن كأترن بروباغاندات نانازحو يركب لعلي حاد 100 مليون حزب زلوا إثيوبيا أفدق بحر نمونان بسلام تتخوين الدم حيلي تتقيمهم أفدق بحر كم زوننو أنا جلسوا يركبهم نزحالفه خلته أوارحات دما بركت زولو سراويتات ناسلت أنا مرق أزركب من جس إثيوبيا علوني زبلهم أسواراتنا بكمبار بوري أتجيء يركب بوجن من جستي إيرترا ونكاب إثيوبيا زفنا ولو متكعتين مكل خالنا مكوس أر بركت زولو سراحات أنا سرح زركب انتخون زتفاري أسواراتون أم عدك تأميدو يركب كدمي ورحي أبيلو كاوريس يازتون خلته زمنا ونفرت وج تمالي دو إثيوبيا تحسن كم زعاتوان بتم من جستي إيرترا زوق أسوار محاورة ميديا حواريتا وزي اللهم تنفرت وجنا إثيوبيا زعاتوا على مخنيات وتدرع وسليان مكير كم زخنا ون تجاليت اللهم قدم خلت ورحون بتوع صاري خلت نفرت وجنا إثيوبيا تحسن كم زعاتوا تجاليت من باريس ذكرم تسفانا أنا مبرخ حدنتنا أنا متنخار من قاح قطباوي تربحنا تزتقرأ أم حيال قد سرحتنا تبيرو بهالي توريزم تقرأ عزم خانو حالافي تبيرو دكتور أصبح قبرز قابير قاليسم دكتور أصبح نزقلتو أمر حافظ أم تبيرو بهالي توريزم تقرأ حافظ ما مدبات حلفات تشعن تأور حتى تلم مقصل تاميت مع التاتن كأصلتي أنفتاتن مزدتاي لو أبصر له مدرخ بعلي أبص خفته اليوم أو خل مداوي حوية تداق مهنس تقرأ حزب تقرأ بحافش عادنا حزي آتياتو كابزلا خل مداوي دونك تواسم قد سرحتني تبيرو بهالي توريزم تقرأي عزوزي قبل دماغ عيسم عبت مدرخ زاجر تسرحو كل مدى وسرحات توريزم بمنصر تربحنا تسبسكرايب بمرعين سمعت بعلوان تفتيرو دو ابس غنا كنكن حادقي اب اندستري بهالي عدلات سرح اب مفترم اب من نقاح انفستمنت تقرأي تبلاشو مسلي كلنا ناون ورم ملاسم زبيتاوي توريزم تقرأي نمحيالون امراوي ناوتاوي حاجه تصار كم زادلون تزتيل لهم اب اكبر بعلاتنا يبعلو حقي مسرع تصلو كم زقبا بالي انت هالي دمام حزب قالو حزب انت هالي دما بالي قالو بزبل مسكل مناص ماخل بالي وسان مخانون قاليصم
سرحتنيات هوسبيتال لملم كارول ماچو نحلف 17 أوارح محيان خفلهم زصوع سلماوي سلفي أكايدهم توم سرحتنيات أبزا كايرو سلماوي سلفي أبزا حلف أوانات سرحلو ساعات كفليت كي تصاصو نزبون بلعل توغسون مياوي سنا مغارنا غلغول مصنحن بمحبار أبزا حز أوان غنام اتزخفلنا زلو كفليت مزلو كنت مناورك ما تنبزي مخالو نزخفت أقم تقاعنا علنا إلهم سلازخونه دما فلمانا يزحلف 17 أوارح محياك خفلنا أن حاتتنا قصانت دمان سرحنا زمت المعري كفليت كما اتو يغبا زولتهم سرحنيات اوشت 10 معالات غبو ملسين تزيرخبهم دما سرحم تتوكسا مبال زبصح سكومتكم سوسدو تحساسيبم بتماثالي سرحتنيات حفشاو هوسبيتال السحول شراء اندا سلاس ما يحلف 17 أوارح وزف مهايم نكفلم بزكاير وسل في حاتيتهم تيلو معله 30 ميازيا 2017 عام تمرت كاونو وساعات 10 فرع جميرم نا 15 دقائق اب قصري هوسبيتال تخايد سلفي مس اوهابا قلقال سيصابم قند ما دمصوم ذا سمع منقدي مسلاتو تحبيرم توم سرحتنيات اب زكاير وسل في كرخ وزقبا مايا اب ساعات بزي مركبهم من بابروم كذابا عن خبير محور قطوا ولا كقالو كم سجددون قاليصم هوت حزبنا ان دحنا نحنا ون كندحن دلينا زولتهم سلفنيات ناب نور هوتهم نملاس توزف مايا اب حصير وان كفلم زوابهم زنبره طقمات ما يكحلو ولا بزاغلغلو كنورك خبرو ناي تقال عينته كفليت نخل بعل ما يكفلن متن كفليتكم حاشنا صحكمنا مسدروم كفقدلهم قوام منبر مريتك وهابهم حاتيتهم علهم اذا تفصامين كون بيرو طعنا تግራይ ጊዜ ምሕዳር ትግራይ خالص ምልከቶም አካላትን ልዕል ትኩረት ይቦም ንክሰርሑ ድማ ቶም ሰልፈኛት ጻውዒቶም አቅሪቦም